بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. حينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل منا صلاة العشاء مع جميع جماعة الحاضرين المسلمين. وصلى الله تعالى على حبيب خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه